نيجي في الحتة اللي تحت دي اللي هو يوز فيت بلس فريم. لو جينا فتحنا القائمة دي هنلاقي 16 ملي متر ونلاقي 35 ملي متر. ايه الرقم ده وايه الرقم ده؟ في الحقيقة برضو دي من ضمن الحاجات اللي احنا في شغل الموشن جرافيك، في شغل السوشيال ميديا بقى والحاجات احنا بنعمل فيديوهات بتتعرض مثلا على التلفزيون او بتتعرض على الكمبيوتر واليوتيوب والفيسبوك والحاجات دي. مش هنستخدم دي قوي لان دي مش ما تخصناش. طيب دي بتاعت ايه برضو؟ عارفين انتوا الشريط البلاستيك بتاع الفيلم السينمائي؟ يعني مش الفيلم السينما كده بيبقى متسجل على شريط كده بلاستيك بقى وبتاع اللي هو الفيلم. يعني زمان كده كانت الكاميرات ب... بتتصور على الفيلم. انا والله ناسي اسمه ايه، ولكن تعالوا خلوني اوريكم ايه الفرق طيب ما بين ال 16 وال 35. هي دي مقاسات برضو في الافلام اللي هي بتاعت الكاميرات دي. دي ما تخصناش وما بنشتغلش بيها وما بنهتمش بيها برضو لاننا مش شغالين في سينما. يعني انت لو ربنا كرمك واشتغلت في المجال السينمائي برضو يكون عندك خلفية عن الموضوع ده. لو جينا فتحنا الصورة دي هنعرف الفرق. دي ال 16 اللي هي موجودة ودي ال 35. ده مقاس ال 16 اللي هو ملي متر، وده ال 35 ملي متر. ده الفيت وده الفريم. ايه هو الفيت وايه اللي هي الفريم؟ معلش تعالوا هنا. الفيت اللي هي الفتحات اللي هي الصغيرة اللي فوق وتحت دي الفيت، والفريم اللي هو المربع الابيض اللي موجود ده اللي هو بيبقى مطبوع فيه الصورة. يعني هنا الصورة بتبقى مطبوعة في المربعات الابيض دي. لو حد فيكم شاف الافلام دي في الكاميرات بتاعت زمان فهي هو ده الشكل بتاع. يعني دي بقى ال 35 ملم، دي 16. طبعا في مقاسات تانية مختلفة بقى على حسب أجهزة العرض وأجهزة التسجيل والكاميرات والحاجات دي كلها، فدي قصة احنا ملناش دعوة بيها. لكن عشان تكون عارف دي بتدل على ايه وبترمز على ايه. كده خلاص عرفنا التايم كود وعرفنا الفريم وعرفنا الفيت بلس فريم. طبعا دي خلاص بقى مش هنشتغل. لو انا عن نفسي بحب التايم كود ده. الفريم كانت دي انت عايز الستارت يكون بزيرو ولا عايز الستارت يكون بواحد ولا عايز تايم كود كونفيجريشن؟ انت حر. يعني انت يعني ايه برضو الكلام ده؟ يعني انت مثلا تعالى نفتح صورة، عايز الفريم ده يبقى زيرو وموجود. يعني انت عايز يحسب ده مثلا يبدأ بزيرو واحد، بزيرو واحد اتنين تلاتة اربعة، ولا عايزه يبدأ بواحد واتنين تلاتة اربعة؟ برضو هو مديك الاختيار ده اللي انت عايزه. ما يعني انت حر. يعني انت حر. تعالى مثلا لو اخترنا الستارت ات 1 وجينا مثلا احنا واقفين هنا هنلاقي لو جينا في التايم كود في الحتة دي هنلاقي ايه؟ هو خلاص هو اول واحد واقف عليه هو رقم واحد. ده الفريم رقم واحد. لو جينا غيرنا ديسبلاي تايم كود قلنا له لا احنا عايزينه بصفر، خلاص هو الحتة اللي هو واقف فيها اول فريم واقف عليه هو فريم زيرو. عايزه لايك زي ما انت ما تحب. تايم كود كونفرجن خلاص هو ده الديفولت بتاعه الطبيعي بتاعه. ولكن خلينا برضو نيجي نقول له start at 0 واصلا هنعمل كده خالص وهنختار التايم كود ده عن نفسي. هنا الكالر طبعا خلاص شرحناها. الاوديو ده طبعا الصوت. الصوت هو ما فيهوش كلام كتير غير ده ترددات الصوت. هستخدم 48 44.100 32 كيلو هرتز. دي انا طبعا انا مش تخصص صوت ولا مهندس صوت فانا مش هعرف افيدك في الترددات والحاجات دي كلها، ولكن احنا بنسيبها على ال 48 ديفولت بتاعها ما بنغيرهاش. الاكسبريشنز. اكسبريشنز باختصار عشان تكون عارف ايه هو الاكسبريشن داخل افتر افكت. هو تقريبا شبيه بشغل البرمجة ان انت بالاكواد. يعني ايه برضو اكواد؟ يعني انت بتعمل الحركة عن طريق الاكواد. انت بتكتب له كود في خانة الاكسبريشن اللي هو بيبقى عاملها وهنتعرف عليها ولكن مش بشكل موسع اوي، مش بشكل كبير.
فانت بتعمل ايه؟ انت بتحرك عن طريق الاكواد، بتكتب له الكود وتكتب له الحركه اللي انت عاوز تعملها والتوقيت والبتاع، وخلاص بتروح دايس انتر، وهو بينفذ التحريك اللي انت عايز تنفذه زي ما انت عاوز. طيب هنا بيعمل ايه؟ هو هنا في 2019 برضو ضاف حاجه جديده انها ما كانتش موجوده في النسخه القديمه، فعشان كده حط لنا الاكسبريشن ده هنا. آه هنا الليجسي اكستاند سكريبت ده اللي هو القديم بقى، ده الديفولت بتاعه اللي هو شغال بيه، اللي هو اتعمل بيه، اللي هو اتحط اول ما الافتر افكت اتعمل، اول لما اضافوا موضوع الاكسبريشن ده كان شغال بالنظام ده. الجافا سكريبت ده اللي هو خلاص ده نظام الجافا، بس احنا طبعا مش بتوع جافا، احنا مش بتوع برمجة. فاللي حابب ان هو يفهم الموضوع ده اكتر ان شاء الله فيما بعد، يقدر انه آه، يعني يدرس موضوع الجافا دوت، وازاي ان هو يكتب اكواد بشكل سليم وصحيح. لان انا صراحة مش مش تخصصي موضوع الجافا، فانا لسه انا هتعلمه انا كمان، فمش محتاجه. ولكن انت ما تخليهاش جافا، خليها على جي، لان غالبا معظم السكريبتات والبلانز اللي كانت نازله على النسخه القديمه مش هتشتغل مع الجافا. يعني السكريبتات اللي كانت شركات عاملاها مثلا لبرنامج الافتر افكت مش هتشتغل مع اوبشن الجافا سكريبت. فانت يفضل انك تخليها على الاكستند سكريبت عشان تعرف تستغل وتشتغل بشكل كويس بدون اي مشاكل لما تيجي تستخدم سكريبتات ان شاء الله بعد كده في شغلنا. ده كده قائمة البروجكت سيتنج، والقائمة دي شرحناها، عرفنا الفيديو ريندرينج اند افكت دي بتاعت ايه، يعني دي للبروسيسور، سواء البرنامج يشتغل على البروسيسور او يشتغل على كارت الشاشة. التايم ديسبلاي عرفنا ايه هو التايم كود ده، عرفنا الفريم والفيت والفريمز، عرفنا 16 و35 دول بتوع ايه. عرفنا الكالر وال8 بت 16 بت 32 الاوديو الاكسبريشن. وندخل على الايقونة اللي بعدها. الايقونة اللي بعدها composition setting، دي يمكن هيبقى فيها كلام كتير قوي، يمكن اكتر من الكلام اللي احنا قلناه. ولذلك انا عايزك كده تاخد بريك، تقوم تتمشى كده 5 في الأوضة بتاعتك، تقوم تعمل لك كوباية أو فنجان قهوة، شوف، أو كوباية نسكافيه أو حاجة ساقعة، شوف انت اللي انت بتحب تشربه، وتفرفش لك كده 5 دقايق، وترجع لي تاني تكمل معايا باقي القائمة دي، لأن القائمة دي مهمة جدا وفيها كلام كتير جدا جدا جدا، وفي حاجات لازم تكون فاهمها بشكل كويس عشان تقدر انك تشتغل بشكل مظبوط. لان للاسف في كلام كتير موجود في القائمة دي مش بيتشرح في اماكن تانية، وانا ما لقيتش حد بيشرحه، وبالتالي انا لازم اشرحه عشان يكون في حد قال، يكون في حد اتكلم عن الحاجات المهمة اللي لازم نتكلم عنها دي. حتى في الاماكن اللي انا رحت اخدت فيها، مثلا حاولت ان انا اخد فيها كورسات، حضرت المحاضرات اللي كانت موجودة، لما جه عند القائمة دي ما شرحهاش بشكل وافي، ما شرحهاش بشكل كافي، وبرضه ما عرفتش افهم بالظبط القائمة دي فيها ايه والكلام ده معناه ايه. وانا كنت عايز افهم عشان ما كنتش عايز اشتغل بحفظا وخلاص، ما كنتش عارف ان انا هختار دي واشتغل وخلاص، لا انا كنت عايز اعرف انا هختار دي ليه وهشتغل بيها عشان ايه. وبالتالي لازم تركز معايا في الكلام ده، لان الكلام ده انا وصلت له بعد فترة من الزمن والبحث في الموضوع ده عشان